live؟ ايه بس يلا. انتم متأكدين انه مشي؟ انا بحكي اول شيء. ما عندنا مقابلة. لحظة لحظة شوي، لحظة لحظة. ليك يا شباب، ما في حدا، ما في حدا. ما بيأثر، ما في حدا. مرحبا، هون جريدة الشرق الأوسط؟ لا يا شباب. مين يقدر؟ لا لا لا، بدنا نحكي شباب الموظفين، بدنا نحكي شباب. ايوه الله يخليك، بدنا نحكي مع الموظفين بس. ما في حدا. مرحبا. ما في حدا. الشرق الأوسط وين؟ شباب لبنانية. يا جماعة مش جايين نكسر ولا نعمل، جايين نحكي كلمتين وفلين، جايين نحكي بس كلمتين وفلين. بدنا مش جايين نكسر بس، مش جايين نحكي بالأوراق. okay، لأن عملتوا جريمة اليوم من بريطانيا. منو معروف يا شباب؟ كيف؟ شباب منو معروف؟ شباب منو معروف؟ حبيبي بدنا نحكي الموظفين تبع الموظفين تبع الشركة. وين مكتبهم؟ ما في حدا. وين هون؟ ما في حدا هون. مين حضرتك؟ عرف عن نفسك. نحن مواطن لبناني. دولة مش كذبة. مواطن لبناني. ايه. دولة مش كذبة. انا مش بدي احكي. مواطنين من دولة مش كذبة. جايين نحكي كلمة مع الموظفين. الموظفين نقعد ونحكي. الموظفين. ما في موظف، المدير مش هون. لما وجهوا الاهانة للموظفين نحن ما كنا جايين نقعد. هن لما قالوا علينا نحن كذبة نساء، لا نحن مش كذبة نساء. هو لما عم بيقول جريدة الشرق الاوسط، لما بيقول جريدة الشرق الاوسط حبيبي بريطانيا. يعني انت انت مش لبناني؟ يعني انت اللي لازم تتدافع. نحن بنطلب منكم يعني انتوا تعلنوا اضراب. انتوا تعلنوا اضراب. يعني انتوا اللبنانية اذا ما احترموا بلدكم مع انه بلا يحترموكم كموظفين. في قنوات رسمية نتحرك فيها، في قنوات رسمية نتحرك بس فيها. نحن اذا ما صار التحرك اليوم ما له معنى. اليوم لازم تحرك. نحن نطلب منكم انتوا ما بتنقبل. شو نحن افتحوا ال social media. حاطين دولة لبنان. افتحوا ال social media. اكيد. نحن ما جاي يا خيي، نحن ما جايين نقعد، نحن جايين نطالبكم لكم انتوا اللي تعملوا الاضراب، لانه لما واحد بيقول عنك انت كذبه يعني هو منه محترمك، هو منه محترم حاله، منه محترمك لك انت اللبناني الموظف عنده بيقول عن دولتك كذبه. لا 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 لا، المعروف، ما المعروف، ما المعروف، ما المعروف، ما المعروف، ما المعروف. جايين الجيش.